السلام عليكم ورحمة الله شباب، كيف حالكم؟ وصي كمبال معاكم. اليوم عندنا كابروس 2014 فيها مشكلة تفتح في السيارة. لما نيجي نفحص بدينا مشكلة ignition coil number 6. بيقول لك الكويل رقم 6 فيه مشكلة في الدائرة الكهربائية السيركت تبعه. وبنخش اللايف داتا على المسفاير، بنلاحظ الأرقام بتاعت المسفاير عندي فيه رقم 6 يعني زيادة. بنلاحظ مفروض الأرقام تكون معي زيرو، كده السيارة سليمة فيها أي تفتفة أو أي سلندر مديني زيرو ما فيه تفتفة سليم. لكن بنلاحظ هنا عندي في المسفاير في رقم 6 الأرقام ماشية بزيادة فوق 20، مرات بتحصل 70 زي ما شايفين، 130 136. طبعا من غير يعني ما يأكد لي إنه في مشكلة في الكويل، ممكن يكون عندي مشكلة في البواقي أو في ضغط الماكينة. لكن حاليا ظاهر لي كود بتاع كويل نمبر 6. يعني الفكرة واضحة، حاليا في مشكلة في الكويل. طبعا الرجال بدل الكويل بكويل تاني والإشكالية موجودة. يعني كده حاليا 100% العطل عندنا في الدائرة الكهربائية، ضفيرة التوصيلات بين الكمبيوتر وبين الكويل رقم 6. طيب نجيب الملتيميتر ونخليه على وضع الجرس. طيب يا شباب، زي ما سامعين كده صوت الجرس ده كده بيعني لنا انه السلك واصل. احنا عملنا فحص واختبرنا التلاتة كويلات اللي هي في بانكيتو رقم 2 و4 و8 واصلة معانا. كله سلك بتاع سيجنال جاي من الكمبيوتر بنوصل مع الملتيميتر يعمل لي صوت كده، معناته السلك بتاعنا واصل ما فيه اي مشكلة. نمشي للسلك اللي بعده. زي ما شايفين 0 يعني ريزيستنس او مقاومة ما في، السلك بتاعي واصل. سامعين الصوت بتاع الجرس، السلك بتاعنا تمام ما في اي مشكلة عليه. اللي بعده نمشي للسلك اللي بعديه. كده التلاتة اسلاك بتاعتي واصلة زي ما سامعين. لكن لما نيجي نفتش السلك بتاعنا فيه مشكلة رقم 6، هو يطلع سيجنال من الكمبيوتر ما بيعمل لي أي صوت. فتشنا البنات كاملة عشان احتمال يكون في شورت أو عامل التماس مع واحدة من الأسلاك في البنة بتاعت الكمبيوتر. بتقوم الإشارة بتتحول لي تلقائيا من البنة المفروض يكون عليها لمب للبنة التانية. فحصنا كامل الفيش ما لقينا حاجة. بعدين نتبع السلك خطوة خطوة من مكان الكويل لحد مكان الفيش الرئيسي بتاع الكمبيوتر. كل سنتيمترات معينة نعمل اختبار نشوف هل السلك واصل للمنطقة المعينة دي ولا ما واصل. زي ما شايفين بنعمل جرح بسيط عشان بعدين ما يصير معانا. زي ما سامعين كده السلك بتاعي واصل لحد المكان المعين ده. نمشي تاني قدام شوية 5 سنتيمتر برضو نعمل جرح بسيط، نعمل الجرح عشان السلك بعدين حتى لو لا قدر الله نسيناه مثلا ما يعمل أي إشكالية. لكن طبعا كل الأسلاك اللي بنعمل فيها اختبار بنحاول نلفها ونعزلها كويس يعني ما يجيها موية وتعمل شورت مع باقي الأسلاك. وقاعدين نجيب طبعا برضو لحد النقطة دي السلك بتاعي واصل. زي ما شايفين المقاومة 0 وفي صوت دي ظاهر لي من الملتيميتر. لكن المفاجأة كانت طبعا بعد ما جربنا نوصل للفيش الرئيسي السلك مقطوع. زي ما شايفين السلك مقطوع قريب من البنة الرئيسية بتاعت الكمبيوتر. دي الإشكالية كلها هنا يعني باعتباره حصل في شورت لا قدر الله حصل التماس أو يعني عادي بكون لوزنج حصل للسلك وانفصل لي من جهة الفيشة تبع الكمبيوتر. طبعا كده اختبرناه بكل سرعة وكل سهولة يمكن في أقل من 10 دقايق. خلاص ما احنا صورناه السلك جاي من هنا. طيب يا شباب، كده بعد ما لحمنا السلك داخل الفيش نتأكد ونفحص من جديد. زي ما شايفين كده وصل معانا ممتاز، وهنعمل عليها علامة بالأحمر يعني نتأكد السلك تمام، ونعد الخطوط اللي عملناها في الفيش. زي ما شايفين
4 خطوط حمراء اللي هي بتعني لي 4 كيبلات، 2 و4 و6 و8. طيب يا شباب، بعد ما خلصنا والسيارة جهزناها وظبطنا الضفيرة، دخلنا بحثنا، ظاهر معي نوع الربل كود، ما في اي مشكلة. هندخل على اللايف داتا، نختار المسفاير. طبعا عشان نقدر نختبر هل العطل موجود او لا. طبعا لا، اللايف داتا مهمة شديد غير الاكواد، عشان تقدر تتعرف على البيانات اللي بيقيسها حاليا الكمبيوتر في الوقت الفعلي، البيانات اللي بيعمل لها معالجة. يعني مهم شديد غير مرحلة الكود. الكود هو بيدلك على العطل، لكن مرحلة اللايف داتا بتديك بيانات اكتر وتساعدك على فهم المشكلة. زي ما شايفين اخترنا current مسفاير وهيستوري. current اللي هو اذا كان موجود الان، وهيستوري اذا كان موجود سجله يمكن قبل التشغيل الحالي او قبل كم دقيقة. طبعا زي ما شايفين ما شاء الله ما في اي حاجة، مدينا في الكرنت 0 في الهيستوري 0، كده كل شيء تمام. زي ما شايفين يا شباب، كل حاجة رجعناها وكالة، الضفيرة لفيناها رجعناها بنفس الوضع اللي كانت عليه، حتى فيش الكمبيوتر لحمنا السلك وظبطناه كل شيء رجعناه لمكانه الأول.